السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. هاد المرة مع la marque الفوجوتسو الغنية عن التعريف، ماركة جابونيه اللهم بارك، gamme professionnelle، matière de production، شي حاجة صحيحه ديال الخدمه، robuste، ديال تماره، blindé. كيجينا ب écran 14 pouces. بالنسبة للموديل الفوجوتسو اللايف بوك ال E 449، كيجي processeur i3 8 81 30 U، 2.2 fréquence de base، كيوصل حتى 3.9 fréquence turbo، 4 CPU. كيجيب 8 giga de RAM DDR4، كيجيب الجرافيك الانتل Ultra HD 620، فيه écran Full HD اللهم بارك، résolution اللي واضحة وكتعطي واحد الالوان اللي زوينين. بالنسبة لل stockage فكيجيب 256 SSD ال NVMe كيف ما كتشوفوا ال référence ديالو بالضبط. ال PC راه نقيقي، l'état ديالو bon état. بالنسبة للثمن فغنديرو فيه ثمن جد جد مناسب واللي هو 2500 درهم. مرحبا بكم عندنا i3 8 8 جيجا 256، مرحبا بكم.